بس بعدها برضه بعدها شوي غامقه. بعد بدي وحده. مش مي لورا please. مي افتحي. لا بدك تفتحي. okay. لا بدك تفتحيها هالقد. وبس مرة على مرة بصيروا بزيت القوة مثل ال medium. خلاص اتفقنا؟ اتفقنا. يلا. هيك. كمان مرة. برافو. زيت شي. وبس. بلشت تشدي. كمان مرة. دختي شوي شوي، روقي شوي، اشربي شوي، ما عندك مي؟ خدي عندي. يسلم. شغل سارة. يلا. مي. لا رجعت امسكيها، امسكيها. مي. عندك خصلة قديمة جايبتي لي اياها معك، بس توصلي لفوق هو لشو هون تضحك. يلا. لحتى انستي كانت تعيط علي بهي القصة كمان. مين؟ انستي كانت تعيط علي بنفس السيرة، انه شفتي؟ انه افتحي وارفعي هدول لفوق. إيه؟ مش عم تقولي وينك وينك؟ شو اسمها، شو اسمها؟ اراكس. اراكس؟ ايه، تحية لأراكس. ايه معها حق. يلا. سمعتي؟ برافو. جوا القصة، كل القصة جوا. لا سكرتي، يا عملتي هيك. برافو سارة. ما تسكري أول. اوعى. معك خبر انه بعدك بصوت الراس؟ تتشوفي. اقلبي. لا مش تغيري كسر تمك لصوت الصدر. okay. زيت شي. زحطي. عيديها. عيدي لي لنسمع، وبدي تجيبي لي مي اذا بتريدي. ميرسي حبيبتي، موفقة يا رب. ميرسي.